إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر الإخوة والأخوات أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحذركم ونفسي عن عصيان الله واعلموا أيها الأحبة في الله أنه قد كثر في هذه الأيام الشكاية من عدم الانتفاع بالموعظة أو قلة الانتفاع بمواعظ القرآن والسنة. يقول أحدهم لا أجد لذة العبادة، ويقول الآخر أجد قسوة القلب ولا أتأثر بالقرآن ولا بمواعظ السنة. ويقول ثالث أجد نفسي في غفلة عن وعد الله تبارك وتعالى ووعيده. وتجد رابعا يقول حياتي في واد والقرآن في واد آخر، ومع ذلك لا أزال أقرأه يوميا. هذه هي مشكلتنا وهذه هي مصيبتنا في هذا العصر. ما أكثر القيل وأقل العمل، ما أكثر القراء وأقل العاملين، ما أكثر الحفظة لكتاب الله تبارك وتعالى وأقل الفقهاء. هذه هي مصيبتنا وهذا هو مرضنا. فأين العلاج وأين المخرج؟ سؤال يجب أن نقف على الإجابة عنه بعض الوقفات حتى نستطيع أن نتعرف على بعض الخفايا في هذه القضية المهمة. تمام التأثير كما قال الإمام ابن القيم عليه رحمة الله، تمام التأثير يتوقف على 4 أمور. الأمر الأول المؤثر المقتضي للأثر،
الأمر الثاني المحل القابل للأثر. والأمر الثالث الشروط التي يجب توفرها لحصول الأثر. والأمر الرابع انتفاء الموانع التي تمنع من حصول الأثر. نتناول الموضوع بإذن الله تبارك وتعالى من هذه الحيثيات الأربعة حتى نقف بإذن الله تبارك وتعالى على الدواء والعلاج لهذا المرض المستعصي الذي يعانيه الجميع. قلنا الأمر الأول لا بد من المؤثر المقتضي، إذ لا يحصل أثر إلا بمؤثر، سبب يؤدي إلى هذا الأثر، لأن الله تبارك وتعالى وضع للأشياء أسبابا ورتب على الأسباب مسببات ونتائج بإذنه تبارك وتعالى. فما هو المؤثر الذي يمكن أن يؤثر فيك الانتفاع بالموعظة؟ ما هو هذا الأثر أو المؤثر قصدي؟ نقول المؤثر هو كتاب الله، هو القرآن الكريم، هو الحديث الثابتة عن المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه الذي بعثه الله تبارك وتعالى للناس بشيرا ونذيرا. فالمؤثر الأبلغ الذي ليس بعده مؤثر هو القرآن الكريم. ولهذا الله تبارك وتعالى ذكر فيه أنه ذو تأثير بالغ في القلوب وفي النفوس، فسماه ذكرا لأنه يذكر، ولأن الناس يتذكر ويتعظ به. قال تبارك وتعالى: صاد والقرآن ذي الذكر. القرآن ذي الذكر يعني يذكر ويعظ، وموعظته وتذكيره بالغ. وقال تبارك وتعالى: إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. وقال تبارك وتعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. نعم، يسرنا القرآن للذكر، تذكير للإنسان، إحياء لقلبه، تغيير لحياته من أسوأ إلى أحسن، من قبيح إلى حسن، ومن حسن إلى أحسن. فهو بالغ التأثير في حياة الإنسان. والله تبارك وتعالى قال: فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. الله تبارك وتعالى يسر هذا القرآن بلغة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم التي هي العربية. ليش؟ لعلهم يتذكرون. فهو المؤثر المقتضي. وقد أتى على هذا من عدة وجوه، وضرب لنا الأمثلة وصرف الأمثال، وأتى لتحقيق هذه النتيجة من كل جهة. ولهذا الله تبارك وتعالى يقول: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. هل وقفت على أمثلة القرآن الكريم
وما أكثرها. أحيانا يأخذك إلى الوعيد وإلى ما يزلزل القلوب، وأحيانا يأخذك إلى الرجاء وإلى سعة رحمة الله تبارك وتعالى وإلى الجنة والفوز بها، وأحيانا يأخذك إلى الأمر والنهي، وأحيانا يأخذك إلى القصص والحوادث، وأحيانا يأخذك إلى ميادين ومجالات أخرى صرف الله تبارك وتعالى فيه الأمثال. إيش العلة؟ لعلهم يتذكرون. فالقرآن هو المؤثر المقتضي، وهو الذي يوجب العظة والعبرة، وهو الذي يوجب الانتفاع وتغيير الأحوال. أحيانا يأخذنا إلى الآيات الكونية وعجائب مخلوقات الله تبارك وتعالى لنتوصل بها إلى نتيجة الانتفاع بموعظة القرآن الكريم. يقول تبارك وتعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر. نعم، يختلف عليك الليل والنهار، آية الليل وآية النهار، وفيهما من العبر ما لا يحصى، وفيهما من العظة ما يزلزل القلوب الحية، لكن لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ويقول تبارك وتعالى: أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. السماء المزينة، وهذه الأرض الممهدة، وهذه الجبال الراسيات، وهذه المخلوقات العجيبة والآيات الكونية، من ينتفع بها؟ الله تبارك وتعالى يقول: إن في ذلك لعبرة لمن أراد أن يعتبر، لمن أراد أن يستفيد من هذه الآيات الكونية، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. فالقرآن مؤثر، يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. يقلب الله الليل والنهار، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وأحيانا القرآن الكريم يأخذنا إلى فسيح الحوادث الكونية وأفعال الله تبارك وتعالى ومفعولات الله في هذا الكون. ما من سنة وما من شهر وما من أسبوع وما من ساعة إلا وفي هذا الكون من الحوادث ما يوجب التذكر والعظة والعبرة، لكن لمن أراد أن ينتفع. يقول تبارك وتعالى: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. حوادث، زلازل، كوارث، جدب وقحط، حروب وإبادة، مصائب جماعية. نعم، أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. في تلك الحوادث الكونية التي تتجدد بتجدد الأيام والليالي فيها عبر وعظة يلفتنا القرآن الكريم إليها. وأحيانا
يأخذنا القرآن الكريم وهي من ضرب الأمثال التي صرفها الله تبارك وتعالى القرآن فيها. من هذه أيضا القصص القرآنية والحوادث الماضية التي حصلت لمن كان قبلنا، فيها من العبر والعظة ما لا يحصيه إلا العالمون، لأن من عرف الماضي وأحوال الماضي وعرف الحال صح له أن يتكهن ما يسير إليه المستقبل بإذن الله تبارك وتعالى، وعرف سنن الله تبارك وتعالى في الكون وأسباب النجاة وأسباب الانهيار وانحطاط الأمم، لأن الله تبارك وتعالى جعل لهذا الكون قوانين وسننا لا تختلف ولا تحابي أحدا. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة، لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ويقول تبارك وتعالى: وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية، لنجعلها لكم تذكرة. إن في قصص الأمم الماضية والحوادث التي حصلت للأمم التي كانت قبلنا وما جرى بينهم وبين الأنبياء والرسل، وكيف كانت النتيجة في تلك القصص دروسا وعبرا، لكن لمن أراد أن يذكر وأراد أن ينتفع بتلك الدروس. مرة أخرى القرآن الكريم يأخذنا إلى مشاهد القيامة، إلى الموت وما بعده، وما يحصل بعد البعث من الجزاء والحساب والشدائد والأهوال والمصير النهائي إما إلى الجنة وإما إلى النار، وما في الجنة من النعيم وما في النار من العذاب. يأخذنا إلى أهوال القيامة، ثم في النهاية يقول تبارك وتعالى: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. آيات تبدأ من الموت إلى الحشر والمحشر، إلى الجزاء، إلى النتيجة النهائية والمصير. بعد ذلك يقول تبارك وتعالى: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. مرة أخرى يأخذك القرآن الكريم ليعطيك مؤثرا آخر، ألا وهو العمر. من عاش دهرا ومن عاش سنين ومن أعمر الله تبارك وتعالى وأطال له العمر فإن في طول العمر عظة وعبرة. لكن لمن وفقه الله تبارك وتعالى، ولهذا الله تبارك وتعالى يقول: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. عشت 30 سنة، عشت 40 سنة، عشت 50 سنة، 60، 70. أما لك في ذلك ذكرى؟ أما لك في ذلك عبرة؟ أين الخبرة؟ أين الاستفادة؟ أين العقل الذي استفاد من هذا العمر الطويل؟ ألا ينبغي أن تتذكر؟ ألا ينبغي أن تراجع نفسك؟ ألا ينبغي أن تفهم الحقيقة؟ أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. الخلاصة أحبتي في الله، المؤثر المقتضي الذي هو الأمر الأول في حصول التأثير، المؤثر الأول هو القرآن الكريم وأحاديث المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. فمن لم يكن عنده هذا المؤثر
فهيهات وهيهات أن يتأثر، وهيهات وهيهات أن يحصل له الأثر الذي هو الانتفاع بالموعظة. إذن هذا هو البند الأول الضروري للانتفاع بموعظة القرآن والسنة، وبالتالي تغيير الأحوال، تغيير القلوب وتغيير الأحوال نحو الأحسن بإذن الله تبارك وتعالى. سنتناول الأمور الأخرى بإذن الله تبارك وتعالى في مقامات تالية، فأسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه.